اثار دمار 4 9 2013. وليد. ها هي صارت، نحن عم ندور نضبط المي، قطع الخزان، ما في مي ومي مقطوعة. العاب اطفالهم شايفون مين هاي الاطفال هول اولادنا، هذا بسكليت لابني. الحمد لله رب العالمين. كان عم يلعبوا الاطفال، لا خلى شيء، لا بسكليت، لك حتى طير الحمام ما نفد منه، ما خلى شيء على شيء. ها هي اصلاحاته بالشار الاسد. الحمد لله على السلامة. الله يسلمك، ما انه شاطر بالشار غير انه قصة بالعزيز. هاي طبعا صاروخ الميج رقمه التسلسلي، رقم الروسي 6039. ها هو صاروخ الميج. بين بين هون سهلا. خلينا شوي. هاي بقايا من صاروخ الميج. هاي البقايا من الصاروخ يا سيدي. هذا الصاروخ النزل ومسجل مرقم كمان روس، الصناعة مكتوب عليه صناعة روسية، الصناعة روسية. مدينة الرستان أثار دمار وقصف وقطعة من الصاروخ الذي دمر هذا المكان، وهذا ما تبقى طير وحيد من بين مجموعة من الطيور بقي على قيد الحياة بعد قصف طيران الميج بهذا المكان في مدينة الرستن 4/9/2013.